معايا هنا الغسالة بتاعتي دي ما بتصرفش مية، المية ما بتنزلش منها، المية بتقف شوية، ما لما الهدوم بتخلص خالص الدورة بتاعتها بتلاقي الهدوم فيها مية. طبعا الغسالة على قد ما قدرنا قعدنا نصلح فيها سنين وسنين بنصلح فيها. طبعا هنا بيت موتور الطرد ربطناه في حلقة قبل كده بحتة قماشة. فاحنا هنعمل ايه؟ فتحنا الصرف ده عشان ينزل المية. بعد كده هنطلع الغسيل من الغسالة. الخطوة اللي جاية بعدها على طول اشيل فيشة الكهرباء، اشيل فيشة الكهرباء الاول، واحاول بقى ايه اخد الغسالة لبره شوية واروح رميها لورا كده، ونحط اي حاجة تسند كده عشان نحط اي حاجة تسند عشان ما تنزلش على ايدي وانا شغال. موتور البيت بتاع موتور الطرد دوت افكه، في مسمار تحت اهو افكه. الغسالة على فكرة عاوزة بودي، فاحنا بقى على قد امكانياتنا على قد ايدك حاول تمشي عشان الدنيا غالية، الدنيا غالية اهو. كده فكيت الطرد اهي بالراحة كده، في هنا لي وفي هنا الموتور تحت اهو. لو احنا بصينا كده شاف مصدية خالص اهي. بص بقى ده موتور الطرد، ده موتور الطرد، موتور المية بتاع الطرد اللي جوه ده اهو. هنا في عاشق ومعشوق، احاول احط ايدي كده من جوه وافك موتور الطرد ده باينه، واروح فاكك دي كده. انا طبعا البنسة احاول بقى بالبنسة كده اشيل اهو. شلت كده بيت الطرد اهو. وتبص بقى هنشوف فيه ايه، هتلاقي فيه رواسب يمين شمال كده بالراحة اهي. ونشوف بقى بيت موتور الطرد اهو، ونشيل دي كمان يكون فيها حاجة. بص بقى شوف، طبعا احنا عندنا هنا البيت دوت مش راضي يفتح، ده بيهوي. بص هوا ازاي اهو، الحمد لله. شايف طبعا الريحة لا تطاق. هو ده بقى اللي بيخلي ايه الغسالة ما تصرفش ميه. اي حد مثلا هيغير هدومه لازم يبص على الهدوم ويشوفها فيها حاجة يشيلها، ما يرميش الهدوم كده في الغسالة.